يا أسافلك الورى يا عمي يا صم بلا آذان، إني لأبغضكم وأبغض حزبكم بغضا أقل قليله أضغاني، لو كنت أعمى المقلتين لسرني كي لا يرى إنسانكم إنساني تغلي قلوب. ورسول الله عليه الصلاة والسلام في إحدى مواعظه كما يقول أنس رضي الله عنه إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوما والذي نفسي بيده لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولخرجتم إلى الصعدات فجأرون. حياة الناس الآن في فرح ومرح وبطر وأشر وغفل عن الله تبارك وتعالى. لماذا؟ لأنهم يجهلون ذلك الجهل المطلق بما أعده الله لهؤلاء الغافلين الفارين عن الله تبارك وتعالى. حتى الملتزمين الآن واقعون في غفلة وفي شغل شاغل عن ذلك الشيء. لما ذكر رسول الله هذا قال أتذكر هذا الحديث لما قال هذا الكلام غطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم ولهم خنين بالبكاء رضوان الله عليهم. لو تعلمون ما أعلم فضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولخرجتم إلى الصعدات فجأرون بالبكاء خوفا من ذلك الأمر الخطير والأمر العظيم والنار والعياذ بالله والعذاب الأليم الذي أعده للكافرين وللمجرمين وللعصاة.